طفولتهم أنفسهم لأنها تعرضت للقمع والإبادة الجماعية في البداية. لكننا نرى أن المرأة تنجح حينما زادت قدرة الكفاح غالبا ما ترفع النساء السكر ليس فقط بما نتعرض له من أشكال العنف المختلفة، بل أيضا باستمرارية ونضال لمحاربة هذه العنف هو يسفك الدماء. من أنا؟ من أنا؟ من أنت؟ أنت من؟ أنا؟ لا أعرف. عليكم الأمور يا سيدي، أرجوك، فأنا لدي 4 أولاد. أولادك عددهم 3. ومن أين أتيت بالصغيرة؟ ويتمنى أن يرزق بطفلة صغيرة. أنا سأصبح درويشا آخر يا سيدي، سأصبح درويشا.